اكبر عروض الزواج مع شفيق في اوروبا. هذه مريم في عمرها 25 سنه، كاينه في المانيا فرانكفورت، عندها الجنسيه، تزادت في المانيا، كتقلب على شي ولد الناس اللي يكون معقول ويكون في اوروبا اي دوله. وقالت لي هذا الراجل هذا يكون العمر ديالو تيبدا من 30 سنه حتى ل 48 سنه او 50 سنه، ارمل او مطلق مرحبا به، عنده الوليدات قالت لك ماشي مشكل، وحتى عازب مرحبا. هي مطلقه وما عندهاش الوليدات. اللي مهتم يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00 212 6 19 31 43 58. نعاود الرقم 00 212 العظيم انني طالعه في البرنامج ديال كشفيق 31 باغية نتزوج. 43 58. لا الله ديال الزواج أكثر على قصد الزواج. واخا قلتي لي انت مطلقه ولا عازبه؟ مطلقة، عندي 25. مطلقه 25 سنه. اوكي قولي لي فين طلعتي معايا في الفيسبوك؟ ممكن شحال هادي بزاف دابا، من شي طلعتي معايا في الفيسبوك سنين دابا. اوكي المهم هذا ما كان. اوكي مرحبا. المهم.